صحيح إنه كل جهاز من أجهزة الجسم له وظيفته الخاصة، إلا إنه هذه الأجهزة والأعضاء مرتبطة ببعض ارتباط كبير. فشل واحد من الأعضاء الحيوية مثل القلب أو الرئة أو الكبد أو الكلى ممكن يؤدي إلى فشل باقي الأعضاء تباعاً. عشان كده من المهم المحافظة على كل أعضائنا الحيوية لننعم بحياة صحية بإذن الله. المشكلة إنه مفهوم الفشل العضوي مو واضح للكثير، وهذا بيكون مدخل للمفاهيم الخاطئة، خاصة بما يتعلق بالمحافظة على أعضائنا نقية وسليمة. فخلينا اليوم نفهم إيش هو الفشل العضوي بالضبط، وهل ممكن العضو يرجع يشتغل بعد ما يفشل، وإيش هي أفضل الخلطات اللي تساعدنا على المحافظة على أعضائنا نقية وسليمة. أشهر أنواع الفشل العضوي هو الفشل العضوي المزمن. أعضاء الإنسان خاصة إذا ما تم الاعتناء بها تبدأ تتعب، ومع مرور السنين تقل قدرتها على العمل بشكل تدريجي، لكن في البداية ما بيكون الأثر ملحوظ على الجسم إلا عن طريق الفحوصات الطبية. نسمي هذه المرحلة قصور في أداء وظيفة العضو. إذا تطورت هذه الحالة ممكن نوصل لمرحلة يصير العضو غير قادر على القيام بالوظيفة بشكل كبير، وتظهر أعراض ممكن نلاحظها على باقي الجسم. هنا بيكون وصل المريض لمرحلة الفشل العضوي المزمن، اللي وقتها يحتاج علاجات تقوم مقام العضو اللي فشل، زي مثلا مرضى الغسيل الكلوي أو الناس اللي تحتاج زراعة عضو بديل. وزي ما الواحد ما يقدر يرجع شباب بعد ما يشيخ، ما في شيء يرجع العضو اللي وصل لمرحلة الفشل المزمن زي ما كان. المحاولات لا زالت مستمرة من الباحثين، لكن إلى وقتنا الحالي ما في أي علاج يرجع العضو سليم بعد وصوله إلى مرحلة الفشل العضوي المزمن. وأي شخص يدعي غير ذلك اعلم يقينا أنه غير صادق فيما يدعي. طيب إيش هي الأسباب اللي تؤدي للفشل العضوي المزمن؟ طبعا الأسباب تختلف من عضو لآخر بدون شك. في أسباب ما نقدر نتحكم فيها زي التقدم في العمر مثلا، لكن في أسباب نقدر نتحكم فيها ومهم نعرفها، لأنه بمعرفتها نساهم في الحفاظ على أعضائنا بإذن الله. أنا هنا ما هأحصر كل الأسباب لكل عضو، لأنه القائمة هتكون طويلة ومملة وهذا مو الهدف، بس يهمني تعرف الأسباب المهمة واللي لها أثر كبير على أكثر من عضو في جسم الإنسان. التدخين، السمنة، الكحوليات، مرض الضغط والسكر، وبعض فيروسات الكبد زي فيروس بي وسي أو با وجيم، والإفراط في تناول الأدوية والمكملات الغذائية اللي ما نحتاجها. هذه من أهم الأسباب اللي تساهم في حدوث الفشل العضوي المزمن لأعضائنا الحيوية. وعشان كده اعتمادنا على نظام غذائي صحي، ممارستنا الرياضة بشكل منتظم، وابتعادنا عن الأماكن اللي ما تستخدم أدوات معقمة وتتعامل مع أجسامنا هي من أحسن الأشياء اللي ممكن نقدمها لأعضائنا عشان نحافظ عليها بإذن الله. طبعا التزام مرضى الضغط والسكر بالعلاج لا يقل أهمية للوصول لنفس الهدف. لكن الفشل العضوي مو دائما يكون مزمن. في نوع تاني من الفشل العضوي وهو الفشل العضوي الحاد. في هذا النوع بيكون العضو في حالة جيدة، لكنه فجأة يتلقى صدمة تسبب انه يتوقف عن أداء وظيفته، وتظهر علامات الفشل في خلال أيام قليلة. هذه الصدمة تكون غالبا بسبب تناول مادة ضارة أو سامة أكبر من قدرة العضو على التعامل معها فيتوقف. هذا النوع من أنواع الفشل العضوي ممكن يتصلح، وممكن يرجع العضو يؤدي وظيفته بشكل طبيعي كما كان. أهم شيء هو أنه يتم مساعدة العضو طبيا في أسرع وقت ممكن حتى نتجاوز المرحلة الحرجة ونتخلص من سبب الفشل ويعود العضو كما كان. هذا يقودني لموضوع انتشر كثيرا، وهو فكرة تنقية الأعضاء من السموم باستخدام خلطات عشبية ولا ديتوكس ولا غير ذلك، وظيفتها تنظيف الأعضاء. طبعا هذه الخلطات غالبا يتم ترويجها لتنظيف الكبد والكلى من السموم، وبعضها كمان يكون لتنظيف القولون بطرق مختلفة. أولا أحب أقول وبكل وضوح هذا كلام غير علمي، غير مفيد، بل إنه مضر. خليني أوضح ليش. الكبد والكلى أعضاء لها قدرة هائلة على تنقية الجسم من السموم وتعمل بدون توقف. هذه الأعضاء ما بتتخلص من السموم بأنها بتقوم بتخزينها، لا، هذه الأعضاء بتكسر المواد الضارة وبعدين تطردها من الجسم، ولذلك هي كأعضاء ما تحتاج ولا تستفيد من أي خلطة تدعي تنقيتها أو تنظيفها. وبرضو عشان كده جسمنا ما هو مخزن للسموم، لأنه هي دايما شغالة لطرد هذه السموم. الأدهى والأمر إنه هذه الخلطات اللي بتدعي تنقية الجسم من السموم بحد ذاتها قد تؤدي إلى فشل عضوي حاد، لأنه الحقيقة إنه أي شيء أنت بتتناوله وهذا يشمل هذه الخلطات هيحتاج الكبد والكلى إنهم ينظفوا الجسم منه، يخلوا المفيد ويطردوا الغير مفيد. إذا كانت في الخلطة مواد ضارة خاصة لو جرعتها عالية، أو إنه أعضاء الجسم فيها قصور في الوظيفة ووظائفها مش ممتازة، ممكن يؤدي ذلك إلى ما لا يحمد عقباه. عملت بحث في موقع البحوث الطبية PubMed عن هذا الموضوع وحاب أشارككم اللي وجدته.
PubMed للي ما يعرف هو محرك البحث الأشهر اللي الشخص يلجأ له لما يحب يدور عن أبحاث لها علاقة بالطب والصحة. هو زي جوجل لكن يقتصر على الأبحاث. ضمن البحث وجدت حالات مسجلة للفشل العضوي بسبب خلطات عشبية من تقريبا كل مكان في العالم، وأبحاث مكتوبة بكل اللغات بالإنجليزي وبغير الإنجليزي. وبعد بحث مضني ما لقيت بحث واحد يوضح إنه في أي نظام ديتوكس أو خلطة عشبية استطاعت تقليل مادة مضرة من الجسم. ما في أي دراسة استطاعت تقيس مستوى سم معين في الجسم أيا كان هذا الشيء ووضحت إنه مستواه تغير بعد نظام ديتوكس من أي نوع أو بعد خلطة عشبية من أي نوع. وهذا الكلام برضو ينطبق على موضوع تنقية القولون من السموم. أكيد أي واحد بيحس براحة بعد إخراج ما في بطنه، بس هذا لا يعني أنه قد تخلص من أي سموم تضر جسمه. بالعكس، القولون يغطيه الكثير من البكتيريا الحميدة اللي يحتاجها. ممارسات تنظيف القولون تزيل الكثير من البكتيريا الحميدة، وهذا في حد ذاته ممكن يقود لمشاكل صحية خطيرة جدا. صحيح انه صورة القولون زهري وفاضي يعطي انطباع انه هذا الشيء افضل للقولون وللجسم، لكن الحقيقة انه اولا القولون احسن له وجود البكتيريا على جداره، وثانيا مهما نظفت القولون ترى كلها 24 ساعة والامور هترجع زي ما كانت. فهذه الصور لا تعدو كونها صور للترويج التجاري. المروجين لخلطات تنقية السموم كثيرين، وكل فترة تطلع صيحة جديدة. فهمك ووعيك للحقائق العلمية والطبية يساعدك على المحافظة على جسمك وصحتك، وتحميك من انك تكون ضحية لممارسات قد تضرك لا سمح الله. صحيح انه الكثير من اللي بيستخدموا هذه الخلطات ما بيصير لهم شيء، وكل واحد فينا الا ما يعرف شخص استخدم خلطة لسبب او لاخر وما صار له شيء، لكن هذا لانه ربنا رزقنا باعضاء تعمل بدون توقف، قادر على التعامل مع الكثير مما نتناوله وتحافظ علينا من الضرر. فلا تجازي أعضائك اللي قاعدة تحاول تحمي جسمك من الضرر بإنك ترهقها بما لا ينفعها. إذا تبغى الخلطة الطبيعية المثبتة لعمل ديتوكس وتنقية الجسم من السموم فهذه هي أفضل خلطة، فكن واعيا. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم وأفادتكم، وأسعد دائما بتلقي اقتراحاتكم وأسئلتكم عن طريق صفحات التواصل الاجتماعي. وفي أمان الله.